بنحبها كثير وكثير كثير. هي عروستنا. بعشقها. تعشقها، شو هي؟ بخاف تسمعها قد البنت تدوخ تجيني على. بموت فيها. لا، بتحبها كثير؟ كثير. تعشقها؟ جدا. لا جد؟ والله العظيم. بنعشقها وبنحبها. بموت فيها. مين هي؟ الجزائر. الجزائر. يا ريت الجزائر كانت حدودنا بحدودها. يا ريت الجزائر كانت حدودنا حدودنا. بحدودها، بنضم نصير فلسطين مدينة من مدن كان حياتنا صارت افضل بكثير. كثير يا زلمه. حضرت فيديوهات عن الجزائر، اقسم بالله لما المرة اللي صارت تحضن في لعيبة المنتخب يا زلمة بدي ابكي والله. الجزائر بلد صديق وشقيق بالنسبة للدولة الفلسطينية وداعم للقضية الفلسطينية من بداية هواري بومدين لكل قيادة الجزائر، والشعب الجزائري شعب مناضل، شعب عريق، شعب المليون شهيد، وبدعم القضية الفلسطينية من بداية من 48 لليوم. نعشقها للجزائر وبنحب الجزائر واهل الجزائر، وهم اساسا من زمان. ابو مدين ايش قال؟ قال لو ما عنديش فلوس ببيع البوريه تبعي فيه عشان اعطي للشعب الفلسطيني. دائما واقفة مع القضية الفلسطينية، يعني فالشيء اللي شفناه في المباراة ما كان أبدا يعني مستغرب من شعب دائما مناصر القضية الفلسطينية. بنحب الجزائر طبعا، كل الاحترام لاخوتنا وللحكومه الجزائرية وللشعب الجزائري. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، بلد المليون شهيد. طب نضرب تحية انا وياك لها؟ كل التحية للجزائر.